الصوام ليسوا سواء في الأجر بل يتفاوتون. وقد سئل عليه الصلاة والسلام أي الصائمين أعظم أجرا؟ قال أكثرهم لله ذكرا. قيل أي الصائمين أعظم أجرا؟ قال أكثرهم لله ذكرا. وهذا يدل على تفاوت أهل الصيام في أجر الصيام بحسب حظهم من ذكر الله. لماذا؟ لأن الصيام والصلاة والحج وعموم الطاعات إنما شرعت لإقامة ذكر الله. أفيستوي في أجر الصيام الذاكر والغافل؟ هل يستوون؟ أيكون أجرهما سواء؟ لا والله، بينهما بون شاسع. فأعظم الناس أجرا في الصيام أكثرهم لله ذكرا. بل كما قال ابن القيم، قال ذكر ذلك في كتابه الوابل الصيب، قال أعظم الناس أجرا في كل طاعة أكثرهم لله ذكرا فيها.